يا الله، السلام عليكم شباب، رمضان كريم عليكم ان شاء الله، والله يتقبل الطاعات. شباب، فناجس جامبو، الموصين على فناجس جامبو. شوف شباب، افراخهن وياهن، حتى اللي يقول لي ضمان الانتاج وهاي، ذن اثنين افراخ كبار كبيرة، تاكل. هذا واحد، هذا واحد، هذا فوق واحد، تقريبا 6-7 فرخات وياهن. طيور منتجة وكلها حاليا مبيضة او جواها فرخات، كلها لو بيض لو فرخات. انا ما افتح كواخة. سعر الزوج الأماية 25 والفرخات 15. أفراخ كبيرة تاكل، وحتى مناقيرها جاي تصبغ. عندنا الاثنين فرخات. تبزير عراقي، ما حاجة أقول لكم تبزير عراقي، جاي يشوفون بعيونكم. هاي هنا أبيض ما شاء الله، شوفوا. سعر الزوج 25,000، الأماية والفرخات 15. مكان بغداد الحسينية مال راجدية.